السلام عليكم الدراري، ça va عليكم الخوت؟ بخير، اموركم هانيه؟ المهم الاخوان، ان شاء الله اليوم غادي نعطيكم التوقعات ديال غدا. قدينا لكم ثلاثة الوريقات، الدراري ديال la mise متوسط، والدراري ديال la mise صغير، والدراري ديال la mise كبير. ثلاثة الوريقات ديال غدا ان شاء الله. بالنسبة للدراري اللي كيقصروها من التليفون، ونفس الماتشات راه كاينين في ال programme ديال ال Cote Sport، الدراري كيقصروها في ال Cote Sport. بالنسبة للاخوان، الدراري اللي بغاو يتعلموا يقصروا من التليفون وبغاو يتيليشارجيو l'application اللي كنلعبوا فيها، حنا كنلعبوا جوج ابليكاسيوات اللي مزيانين، كاينه Melbet وكاين Linbet. هادو احسن application، يمكن لك تشارجي شحال ما بغيتي وتخرج شحال ما بغيتي. واللي بغى يتسجل وتسجل بال code promo تاعنا اللي هو ابرا 26. ان شاء الله الاخوان، اللي تسجل بال code promo تاعنا يدوز عندي الخاص ويدير لي screen، راه ندخلو معنا لواحد ال groupe VIP. groupe VIP كيتلعب فيه شي حوايج اللي صراحة الاخوان الهربه، بحال ال score ديال البارح اللي شفتو ديال البارسا، بحال هكا كيتلاحو فيه وريقات نقيين غتدخل ليه فابور. المهم ندوزو للتوقعات ديال غدا ان شاء الله الدراري، باش ما نطولش عليكم. عندنا الورقة الاولى ال odd دي 20 ملعوبه ب 100 درهم ديال الدراري mise متوسط. عزلت فيهم الاخوان تقريبا شي ستة les matchs غي ديال الدوري الانجليزي ديال غدا. عندنا الماتش الاول ديال فولهام ال B، الماتش الثاني ديال تشيلسي ومانشستر يونايتد تا هو ال B، والماتش الثالث ديال ليدز تا هو ال B، والماتش الرابع الاخوان ديال ويست هام وكريستال بالاس تا هو ال B، يماركيو بجوج، والماتش الخامس ديال توتنهام وبرايتون تا هو يماركيو بجوج، والماتش الاخر الاخوان السادس هو ديال ليفربول ال as B، يعني ليفربول تماركي جوج بيوت في الماتش كامل، تربح ولا تخسر، المهم تماركي لنا جوج بيوت. ندوزو للورقة الثانية الاخوان. الورقة الثانية عندنا فيها ثلاثة les matchs ديال الدوري الالماني. هاد الورقة ديال الدراري la mise صغير فيها شوية ال risque، ولكن الاخوان راه هذا هو اللعب، لا ما ريسكيتيش راه ما تربحش، ودائما الصعيبة راه هي اللي كتدخل. عندنا الماتش الاول الاخوان ديال الماينز ال B في ال mi-temps الاولى يماركيو بجوج، ال odd دي 21. الماتش ديال لايبزيغ وكولون، لايبزيغ ضرب ال mi-temps الاولى. والماتش ديال فرايبورغ ويردر بريم ال mi-temps الاولى يتماركاو جوج البيوت، odd دي 21، 50 درهم عطي 1000 درهم. والورقة الاخوان الاخرى ديال الدراري اللي كيلعبوا mise كبير، 500 درهم الفوق، اللي بغا يضوبل فلوسو، عندنا الماتش ديال مدريد غدا ان شاء الله plus 4 ديالو 1500 حتى 3000 درهم. ندوزو الدراري ديال ال Cote، نعطيكم شي وريقة، راه يمكن لكم نفس هاد الماتشات راه تلعبوهم في ال Cote Sport، راه كاينين. غنزيدو شي وريقة اخرى الدراري. المهم هاد الورقة الاخوان نعزلو فيها شي خمسة les matchs يكونوا نقيين لغدا ان شاء الله. نمشيو للدوري الهولندي الدراري. عندنا هاد الماتش هذا، هاد الماتش ال plus 4 ديالو الدراري مخلص مزيان. نمشيو للدوري الايطالي الدراري. الماتش ديال فيرونا واليوفي، هذا الاخوان ال X mi-temps. ونمشيو للدوري المغربي، الماتش الاخوان ديال فاس واكادير، هذا غيكون فيه ال B يماركيو بجوج. ندوزو للدوري السعودي، النصر الاخوان وما ادراك ما النصر، غادي نلعبوه ال mi-temps الاولى ما يفوتوش البيت. نمشيو للماتش الخامس اللي يكون هو الاخير في هذه الورقة، غادي نمشيو الماتش ديال الاشبيليا غنلعبو double chance، وهي ورقة الاخوان odd دي 23، 50 درهم، 1167 درهم. يلا الدراري، تحياتي لكم، ما تنساوش تفاعلوا معنا، واللي مسجل ب code promo تاعنا راه ندخلو لل groupe VIP فابور. راه كيتلاحو فيه score exact. يلا تحياتي ليكم.